الحقيقة بالنسبة لهذه النقطة هذه لا نجادل في إيجاد حل في جميع الأطراف المعنية بمشروع سوق الفتح، ولكن فعلا العملية نزع الملكيات لوعاء العقار المشيد عليه سوق الفتح سيعتبر حلا نهائيا. هل فعلا حماية جماعة السطات قادرة على توفير الاعتمادات المالية الكافية لنزع هذه الملكية وتسوية الوضعية؟ مجموعة من الأسئلة. هل كافة المتدخلين في هذا المشروع مقتنعون بعملية نزع الملكية؟ وهل أنهم سيرضون بسومة البيع التي ستنتج عن نزع الملكية؟ أعتقد أن الوضعية الحالية لسوق الفتح تقتضي تقديم شروحات وتوضيحات أكثر. نشكر السيدين الرئيسين عبد التناوي والسي العزيزي عبد الرحمن على الشروحات التي قدموها، ولكن في الحقيقة السيد الرئيس كان أجدى أن المصلحة المعنية في الجماعة القروية السطات أنها تقدم وتعطي شروحات ستكون مفيدة أكثر، لأنهم فيهم تقنيين وفيهم ناس لهم دراية بالموضوع وناس عايشوا المرحلة أكثر من أي شخص آخر. أم أنه تم الاتجاه إلى هذه المبادرة بطريقة أحادية ستدفع إلى اللجوء إلى الاقتراض، علما أن الإمكانية المادية للجماعة ضعيفة محدودة إن لم نقل منعدمة أبدا. صرحت السيد الرئيس بأن المقاول اليوم كيطلب مستحقات ديال 21 مليون ديال الدرهم. هذا مبلغ مهم، مع العلم أن العمران خلال الاجتماع الأخير الذي تم عقده في مقر عملة السطات لم يعبر صراحة عن استعداده لأي عمل ولأي آمال في إيجاد حل لوضع الأطراف. هذا موضوع شائك سيد الرئيس، وهذا الموضوع أعتقد أن هذه الدورة وأن هذه الجلسة لا تكتفي بإيجاد حل، وأن نزع الملكية سيعود وسيدفع الجماعة إلى الاقتراض، ومن خلال ما جاء في الكتاب المتعلق بميزانية 2024 أعتقد على أنه يستحيل ثم يستحيل. احنا بغينا نلقاو حل لهذه الساكنة ديال السطات، خاصة فيما يتعلق بتنظيم الأسواق اللامنتجية تجعل حد للبائع المتجولين للباعة المتجولين. نتمنى الخير وشكرا سيدي الرئيس. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.